دابا وصلنا البارتي ديال لي بارتنير دو لونتربريز. دابا كيف راكم تشوفوا واحد رتبت لكم واحد الشيما باش تفهموا مزيان. لي بارتنير هما لي زوتر اجون ايكونوميك اللي تقدر تتعامل معاهم لونتربريز. اول حاجه تقدر تتعامل مع لا بنك، كيف كاين الفوق لا بنك. لا بنك شنو غنستافدوا بها؟ لا بنك غتعطينا واحد لومبران. راكم تشوف واحد السهم غادي من لا بنك لونتربريز، يعني لونتربريز لا بنك كتقدم لونتربريز لومبران. حنا في الاخر فاش نخدموا ونجمعوا الفلوس نبغيو نردوا داك لومبران كيف قلت لكم هو الكريدي اللي كنديروه على لا بنك. فاش نردوا لها داك لومبران غنردوا لها غادي نعطيو لها لي زانتيري، يعني لا بنك غتربح معنا لي زانتيري. اكزومبل اخر لو فورنيسور. لو فورنيسور هو داك البائع. شنو غادي يقدم لي البائع؟ غادي يقدم لي بيان ولا لي سيرفيس، غادي يبيع لي بيان ولا لي سيرفيس. انا شنو غنعطيلو؟ نعطيلو الخلاص لو بايمون، غادي نخلصو. يعني لو فورنيسور كيعطيني لو بيان وانا نعطيلو لو بايمون. عندنا ليكزومبل ديال لي زاسوسي. لي زاسوسي هما ديك لي زاكسيونير مثلا اللي كيبغيو يشاركوا في نوتر اونتربريز، اللي يبغيو ماشي يشاركوا، يساهموا في لونتربريز ديالنا. هما اللي يعطونا الفلوس، دوك الفلوس سميتهم لي زابور. لونتربريز الا ربحت غتقسم الارباح، تقسم لي ديفيدوند، هما غيستافدوا لي ديفيدوند. نمشيو ليطا كتقدم لنا دي سيرفيس، حنا بيان سور في الاخر كان نعطيو لها لي زامبو. نمشيو ليكزومبل ديال لي بيرسونال اللي هما لي زومبلوايي لي سالاري. شنو كيقدم لنا لو بيرسونال؟ كيعطينا لو طرافاي كيخدم. في الاخر ديال الشهر شنو غنعطيولو؟ كيف قلنا سابقا لا ريمونيراسيون، غنخلصوه كيعطينا لو طرافاي نعطيوه لا ريمونيراسيون. اكزومبل ديال الكليون بحال الفورنيسور، غير شنو هو الكليون؟ هو الزبون. انا كنقدم له واحد لو بيان ولا لو سيرفيس، هو كيخلصني لو بايمون. دونك كيف كتلاحظوا يعني كل اجون ايكونوميك الا كيكون واحد زوج ديال الاسهم، يعني هاد دوك الزوج ديال الاسهم هما لي فلو ايكونوميك اللي كيما نقولوا شاك اوبيراسيون الا كيكونوا فيها دي فلو ايكونوميك. وهاد لو فلو ايكونوميك هو واحد الموفمون ديال شي حاجه. مثلا الفورنيسور انا شريت عليه السلعه ما كانتش عندي في الاول، كانت على برا لونتربريز. لو فيت باش ديك السلعه دخلت عندي لونتربريز، هنا واحد الموفمون ديال ديك لا مارشانديز، يعني هذا سي ان فلو ايكونوميك. سي بون، يعني شاك اوبيراسيون كيكونوا فيها دي فلو ايكونوميك. شحال ما كانوا دي فلو شحال ما كانوا دي كونت. مثلا واحد اوبيراسيون فيها زوج ديال لي فلو غادي يكونوا عندنا زوج ديال لي كونت. نعطيكم واحد ليكزومبل. اشا دو مارشانديز، لونتربريز شرات واحد السلعه على واحد الفورنيسور ب100,000 درهم. 100,000 درهم خلصاتو بشاك بونكير. هاد لوبيراسيون عندنا زوج ديال لي فلو. شرينا السلعه، فاش شرينا السلعه ديك السلعه شنو هذيك السلعه قلنا فلو، ولكن فلو غيال. هنا كاين زوج انواع ديال لي فلو، كاين لي فلو غيال وكاين نقدر نقولوا فلو فيزيك. انا نشوف واحد ليكزامبل ديال فلو فيزيك، وكاين فلو مونيتير ولا فينونسيير. يعني في هذا ليكزامبل انا فاش شريت السلعه شي حاجه ملموسه، هو واحد لو بيان، هذه فلو ريال. وانا شنو عطيت له فاش عطاني السلعه الفورنيسور؟ شنو عطيت له؟ خلصو ب100,000 درهم باغ شاك بونكير. يعني كاين شاك بونكير خلصو ب100,000 درهم، يعني هذيك 100,000 درهم فلو مونيتير. الفلو مونيتير هو داك الموفمون ديال الفلوس ولا شي موان دو بايمون. سي بون، يعني عندنا هنا زوج ديال لي فلو، يعني زوج ديال لي كونت. عندنا شيك بونكير وعندنا عندنا عندنا المارشانديز. اكزومبل اخر لو كليون كيعطيني، عفوا ماشي لو كليون، لو بيرسونال، داك الخدام، داك لو سالاري كيعطيني لو طرافاي. هاد لو طرافاي سي ان فلو فيزيك، شي حاجه اللي فيزيك كيخدم شي حاجه اللي فلو فيزيك، وانا كنعطيلو لا ريمونيراسيون، كنخلصو بالفلوس، يعني هذا فلو مونيتير. دونك باش ما نربشكمش كاين جوج الانواع ديال لي فلو. كاين اللي كيقول فلو ريال ولا فيزيك. ليكزومبل ديال فلو فيزيك هو لو طرافاي ديال لي بيرسونال. Ce sont des flux qui constatent des mouvements de biens au service.
كيف شرحت لكم في ليكزامبل ديال لا مارشانديز، ما كانش عندي في لونتربريز لداخل، لو فات باش جبتها من برا ودخلتها لونتربريز تما وقع واحد لو موفمون، هاد لو موفمون هو لو فلو. دوزيام تيب de flux économiques ou flux financiers ou la monétaire. Ce sont des flux qui constatent des mouvements de monnaie et autres moyens de règlement. Chez mouvement ديال la monnaie ديال ولا شي moyen de règlement. مثلا l'exemple اللي عطيتكم هو فاش انا فاش شريت السلاح خلصته باغ شيك بونكير ديك 100,000 درهم راه ان فلو مونيتير.